شبيكن؟ انت على كيفك بس خلينا نفتهم حبوبه. انت بالك شنو؟ انت شو تقولي؟ ابو جوان افتهم الشيء؟ لا. ها؟ سام مبارك افتهم الشيء؟ استاذ سامي، ابويا حجي بدر، استاذ لقمان، استاذ حسان، استاذ حيدر، راح اسالك المرة الاخيرة وتجاوبيني شنو؟ بسرعة بسرعة لان دق الجرس، بسرعة احكي لي. عيدي. ايش قلتي لها؟ استاذ بدر صالح فدوى اروح له. بوسن تباوسن تباوسن يلا. اها.